اذا تريد تشوفها عندها مي سبيل قاعدة بمكان دلا. هذا عاف الشاي وراح قعد يمها، قالها بيبي صدق سمعت هاي السالفة؟ قالت له هي بيبي. فهو يحاكيها. استقبلوا معي الشاعر حسين العميدي. وما كنت أهوى الدار إلا بأهلها، على الدار بعد الراحلين سلام، وأريد أخلص من الآهات والوان الجرا إذن قلب عليك. اجت بعدك أشكال الناس، الوشم راح ومعزتك ذيك هي، ملحت طفل للحاجة لحيته، رمى الغشمة ولا شيله، شايب شافني واكمش افلتت من كثر ما باك علي. دعوة موت من عدها لبيتها لبتها، دعوة موت من عدها لبتها، وحفظت الدرب من بيتي. وين الله ويصير ابني وبحجة نسيب الطب علي. دعوة موت من عدها لبتها، وحفظت الدرب من بيتي. وين الله ويصير ابني وبحجة نسيب الطب علي. أنا بروحي عرس بس حرموا بي القرايب والهلاهل والعزيمة. بليلة كتلبوها تزفها نسوان للكتال فصلية ويتيمة. هذا اللي شفته منك واكثر هواي من وقفاتك الما بيها شيمة. ما ساويت حتى صخام القدور البياض وجوه للناس الكريمة. ما ساويت حتى صخام القدور البياض وجوه للناس الكريمة. من أقيسك بالجقارة الوقفت وياي أحييها المواقفها العظيمة. أنا لو شلت ذنبك مثل ما أريد جا على الأقل ذنبك مو هضيمة. فريسة بصيدها ما حصلت ريش، شلت ذنبك مثل ذنب النميمة. هنيال الزنود المالها جفوف الما تنحط اساميها بجريمة. المطر قطرة حيا، المطر قطرة حيا، هنيال الزنود المالها جفوف الما تنحط اساميها بجريمة. المطر قطرة حيا من وجه الغيوم، ايش يردك يا عمر واعشق لغيمة. الخسارة الما تعوضها بألف عام، من تشتري بنادم ما له قيمة، من تنصدم بس بناس مو ناس، ولد عم الشياطين الرجيمة. جبت عمر خفيف على اللي يشيلون ستر بس البدو يصيحوا له خيمة. لهذا من امشي احس خرخشة الاجدام مثل خرخشة الفلوس القديمة. الله يحفظكم. مرات احنا نكتب، احنا مو من نحب، بس البنية ما نكتب من تحب، مو صحيح؟ ترى هم تنظلم خطية، مرة هم تحب. هاي تقول له اللي يشبه اسمك، اللي يشبه اسمك قمت حاكيه حتى الفظ اسمك واستلذ بيه. من كثر ما تطرع لبالي سميت باسمك كل جهالي. انت جريمة تصير غالي، الغالي من نجمع له نشريه. وبالصدق ما جمعتنا الايام، مشطت شعر قبل لا نام، بلك صدق تجمعنا الاحلام. ظليت اخطب احلامي، ظليت اخطب احلامي وابني، وما ايست منك بعدني بنتك اريد اخطبها لابني. ابن ابني وانت تصير من تالي جده، من ثوب افصل ثوب وجه المخدة. هاي البنية، هاي البنية يرد عليها خوش، يقلها يا راس خيط السالفة ندور عليك، يمتى ما نلقاك يفرج حالنا. فلل مشربك تعب يراد حيل، هواي تعبانين للموماننا. صار 9 سنين ادور عن دوا، ومثل لو يتحاجبك قلب اللوى. انت ذا ردت الصدق ميت عليك، الناس يخنقها الحبل وانا الهوى. وفدوى سولف للصدق شخبار ديك، هم بعده المستحى والرجفة بيك، مثل واحد ينطرد من بيت ابوه. هذا حال اشتاق لك بس ما اجيك. وين الله ويسويك من عدنا بينا، وابنك لخاله يقول رجل امه وينه. فدوة سولف لي، فدوة سولف لي الصدق شخبار ديك، هم بعد هالمستحى والرجفة بيك، مثل واحد ينطرد من بيت ابوه. هذا حال اشتاق لك بس ما اجيك. وليش من دون البشر مرتين اموت، ميت من فراقك وميت عليك. شد عصب ابوها وياي وصب استكان الشاي، الما اخذ واختار من يمشي خلي يشيل، بالمقبرة تصيرين جيران اريديك، بلك الرمل ينزاح. واخيرا قصة دارمي، واسف اني يعني والله ما ادري، يعني تحبون قصيدة دارمي؟ خادم خادم خادم. هذول اثنين يمنا بالحلة، ها عم اهل الدار بكم خير وتدللوا. هذول اثنين يمنا بالحلة. خوش، هاي القصة كتبتها يمكن قبل 7 سنين هيك، يعني تقريبا بهالبرج هذا. تعرف احنا اصدقاء فمن تصير حالة ندري بيها، تتأثر بالقريب عليك. يعني مرات يجي انسان يسولف لك بس ما تعرف ظروفه، سدا صاحبك واخوك، خوش تتأثر بيه. فهذول اثنين من ربعنا شاء القدر ان تصير حالتهم بشهر واحد، يعني اثنيناتهم يحبون واحد، ما صارت القسمة، وواحد لا خذ حبيبته. اي فهنا باعتباره انا رحت ازورهم، هنا صار الحديث. فاول يوم رحت على هذا اللي ماخذ حبيبته، قلت له شلونك؟ قال كنت اطلع ويا الذيب وافتر لديره، هالسرجف من الصير بيد الظفيره. الثاني لا هذا اللي ما خذاها، قلت له شلونك؟ قال انا وفانوسنا نعرف النجم وشكو شي بالكواكب، حباية السمسم من نفنها تضيع، وانا مضيع ولف وولاية الحلة، عمر ليلك طويل ودفتر صغيرون اكتب، مدرلف كانت تتنفله، واتذكر قبل من ينطف الفانوس نركض عالصور من وجهك انشعله، مو بس الضوء حتى المريض يطيب، اراوي صورتك والعافية ترد له، يا المخلص الدراسة برحلة الشطار، وكتاباتك حروز يبيعها العطار، حتى ابن المديرة كان منا يغار، من نسل يوسف جاي نشرد بعد وين، خفنا على دينا تروح بعنا السكاكين، مرات القلب من الوجه ينشاف وتبين اسراره وينفضح كله، يمك وعرفت معنى اليموت يعيش، من يبعد سنين ويلتقي بخله، وتظل جنك وقف ما تنشره وتنباع، عندك سالفة بس تستحي تقله، جا هو اللي يغص بالزاد إلا يقول أبو نفس العزيزة المستحت كتلة، خلينا نحني من جلب شف فلاح، تكسر خاطره لما تجي تعدله، أكو من ينسحب يكسر حروب وجنود، واكو مثل العلم من ينسحب مو كلها صدق، واللي يلمع تحاشاه تعرفهم مقهوة من صخامها الدلة، تعال تعال أنا رجت جيب السلال وحوش العفو، قصدك الشيب وفصل البدلة، بل كترهم المار وهم أنساء، تعال تعال أنا رجت جيب السلال العفو، قصدك الشيب وفصل البدلة، بل كترهم المار وهم أنساك، وحق رمشك الطوخ الما أخذ كحلة، أنا شايل خلق نهر الفرات وياك، ضم ملوحته لحد ما وصل دجلة، قال أنا كبرت ما سامع يقولون العشق تال العمر عد العرب فشلة، قلت له قال لك ضايق سواد الليل، هم دور بروحه وما لقى العلة، تعال الولف من يكبر عزيزي يصير، غصبا على الليالي الغيرت شكله. نكبر بالعمر بس بالعشق صبيان، اش ما يكثر الشيب بقذلتك تحلى. نظراتي قليلة وحسن وجهه هواي، فزعت العرب خاطر تشوف وياي. قالوا لي رفيجك كنا رؤجة ماي، اختنق من الماي كل ما شربته، وخاف من موت تصير ذمة برقبته، ما بريت الذمة على فراق. قصة دارمي، هاي هي جماعة الدارمي. هذا يقول قبل ماكو تليفونات، من يتواعد لك واحد قل له انتظرك ام فلان قهوة فلان، قبل كانت القهاوي يعني في الدليل. المهم هذا زلمه اجى قاعد بالقهوه، كانت صيف حاره الدنيا، فاربعه شياب كبار يلعبون دومله مستر شو اسمه اردان نص خوش ايديهم منا مبينه، فانتبه عليهم شافهم اربعتهم نفس الاسم كاتبين اسم بنيه. صفن قال معقوله ذول اربعتهم يحبون وحده؟ جابوا الشاي حط الشاي، قال عمي ذولا شنو شغلتهم؟ معقول اربعتهم داقين قبل يدق هذا الوشم؟ يقول اربعتهم يحبون؟ قال له ايه. قال له وهاي المرة صارت عجوز وما تزوجت، خاف تكسر قلب واحد منهم، اذا تريد تشوفها عندها مي سبيل قاعده بمكان دلا. هذا عاف الشاي وراح قعد يمها، قالها بيبي صدق سمعت هاي السالفه؟ قالت له ايه يا بيبي. فهو يحاكيها يقول له عمرك جزء 70 واسمك بديهم، كامن كنت بصباك شو نسوي بيهم؟ القصة الثانية هذا واحد شلون جماعتنا، هذا مرات تشوف ترى هو اللي يقع بالحب واللي يتأثر بس ابو قلبه الطيب، حشاكم الخبيث ما يهتم، لا يصون العشرة لا بحال البنية ولا بحال الحب، مو هذا اللي مو يم السالفة، بس هذا القلب نظيف يحب صدق. فهذا من الناس الحبة وصدق، تقدم اخوتها وكذا عارضوا عليه لسبب ولاخر. فهاي البنية هم تحب، اجى عليها ابن عمها قالت لهم ما اريد، اجى عليها فلان ما اريد. هاي البنية كبرت وما تتزوج وكذا، اخوة البنية عرفوا انه ما تتزوج بسببه، هم ولد ولاية، فاليوم من الايام شافوه بالشارع حكوا وياه منا طقوه. الولد لف الجرح وراح، ما قال لها لا، قال لهم وقعت، ما قال لهم ضربوني. دارت السنة والبنية تنخطب وترفض، تنخطب وترفض، بعد سنة هم شافوه بالشارع طقوه، بس هالمرة الجرح خطر لازم يدخل مستشفى. سمع ابو البنية بالخبر، اتصل على عمامه قال لهم عمي لحقوه هذا من الوادم يصير ما يصير عليه، طبوا عليه. سلام عليكم السلام، قالوا له عمي احنا عمام البنية وابوها دزنا مشي عليك، هو نايم بالسدية قعد على حيله. قالهم قلوا له لابوها، قلوا له ما يحتاج مشية زلم داز، طقت السنة والعام طاحن الإعزاز. والسلام عليكم.